يا أستاذ محمد، يبعت هنا عامل. ايوه تفضل. داير أسألك سؤال. تفضل. لو زول أموره جايطة وله 3 سنة، مصروفاته كثيرة ودخله بسيط، حلها الاقتصاديا شنو؟ والله سألت عن عظيم. حل اقتصاديا. داير حل دين ودنيا ولا حل دنيا بس؟ دين ودنيا. طيب دين ودنيا تمام. عندك 4 حاجات يا سيدي، انت كلامك ده معناه عندك عجز. طيب عندك 4 حاجات تقسمها ل2. أول حاجة تصفير عداد المصروفات، عشان ده اسمه عجز. عشان تتخلص من العجز ده تعمل حاجة أولى اسمها تصفير عداد المصروفات بقدر المستطاع، توقف كل مصروفاتك والتزاماتك. الحاجة الثانية تصفير، وده الدنيا، ده الدين لأنه مهم، تصفير عداد الذنوب والسيئات. تصفير عداد الذنوب والسيئات. طيب كده كفة الميزان. كفة الميزان الثانية تمشي طوال شنو؟ تشغيل وتفعيل عداد الإيرادات. لازم تكون عندك إيرادات، تشغيل وتفعيل عداد الإيرادات. ده الدنيا. الدين مقابل على تفعيل وتنشيط عداد الطاعات والعبادات. ما بتطلع من العجز إلا بعمل ال4 حاجات دي، توزن لك كفة الميزان وتمرق ومبروك عليك.